السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. في لا فيديو تاع اليوم جيتكم في فيديو خفيف ظريف. هنا خرجنا شويه للطبيعه، تنفسنا شوي وجبت لكم هنا وصفه تاع مشوشه بزاف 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 بنينه وخفيفه من يدين مرت عمي، ربي يحفظها ان شاء الله ويعطيها صحتها. قولوا امين. تجي بزاف بنينه، ننصحكم انكم تجربوها خاصه للنافس. درتها لي بما انه كنت نافس. هنا حبيت نشارك معكم الوصفه. ديروا 5 بيضات كاملين مع رشه تاع ملح. ديروا ايضا 3 مغارف زيت زيتون باش تكون صحيه اكثر، ونديروا معها 3 ملاعق حليب. نخلطوا مليح يعني هذاك البيض مع زيت الحليب. وبعد راح نضيفوا هنا الفارينه، هي فارينه مخلطه مع سميد. وديروا 3 مغارف، يعني تخلطوا فارينه مع سميد وتهزوا بالمغرفه 3 مغارف مع نص كيس خميره كيميائيه. ما ديروش كرا كامله، ديروا نص فقط ونحركوا مليح. هنا تجي خفيفه يعني تجي ليكيد. 3 ملاعق فقط. تكونوا سخنتوا مقلاة من قبل على نار متوسطه. في المقلاة ديروا شويه زيت باش تكون المقله يعني ما تلصقش. ديروا فيها شويه زيت وكتبوا هذاك الخليط، وديروا كما قلت لكم نار متوسطه يعني ولا نار قليله. خلاص تبدا تطيب في عقلها وتتنفخ بشوي. ديروا ليها مغط طبعا. من جهه اخرى نكونوا حضرنا العسل، يعني حطينا العسل من جهه مباشره بعد ما تنحيوها تشربوها بالعسل. هنا راهي طابت من الجهه من تحت وعاودت قلبتها على الجهه الثانيه. ثم ما تهزوش عليها المغط. انا برك نزيد باه نصور لكم. هذه هي النتيجه النهائيه بعد ما طابت. تشربوها بالعسل. اللي عنده عسل حر دير عسل حر، اللي ما عندهش دير العسل عادي. درت ما شاء الله ديجا دوك كي شفتها راني زدت سخفت عليها وحابه نزيد ناكل منها. ركون نلقى دوك مع كاس تاي الله الله ولا فنجان قهوه ودايره سنه تاي جاتي ما شاء الله روعه. واحدة القعدة إن شاء الله ربي يدومها وتتعود إن شاء الله في ساعة الخير. فوتنا نهار بزاف بزاف مليح. مليح يعني الواحد مرة على مرة يخرج يتنفس شوي في يعني في الطبيعة، يعني في بلاصة ما فيهاش ضجيج، بلاصة فيها في الهواء الطلق نشمو هواء نقي. ومع الولاد الثانيين يحيوا شوية على قلوبهم ويجريوا شوية كيما شفتوهم. ان شاء الله ينال اعجابكم لا فيديو تاع اليوم. هنا كما راكم تشوفوا هذا القعدة الزينة الله الله مع الاهل والاحباب. وان شاء الله يا ربي يجمع شمل كل الناس متفرقين وراهم في الغربة وعندهم بزاف ما شافوش الاهل والاقارب تاعهم. ان شاء الله يرجعوا بخير ويتلاقوا في ساعات لهنا. هنا هذا راني ناكل حطيت طبسي قدامي مع التاي. ومع وقت غروب الشمس روحنا، وكانت يعني كان يوم جد جميل. ان شاء الله ينال اعجابكم تاع الفيديو تاع اليوم. في وصفة اخرى ان شاء الله، في خرجة اخرى ان شاء الله الا كتب ربي. ما تنسوش اللايك لا فيديو، واللي اول مرة يشوف قناتي يشترك في القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.